السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير. زي ما انتم شايفين بعض الأجواز شلنا البياضات، خلاص الفروخ اعتمدت بعد الله سبحانه على الأكل، على أساس كذا نشيل البياضة قبل الجوز لا يبيض. إذا باض فلازم نخليه لين يخلص تحضين وفقس للبيض إن شاء الله يعني، ونشوف إنتاجاتها على خير. نجي للقسم الثاني واللي عليه الشرح واللي عليه الكلام اليوم بإذن الله في السنابة الجاية. أبشركم ولله الحمد صار في توافق هنا بين الأجواز اللي أنتجناها الموسم اللي راح هذا القريب، والحمد لله في توالف بين الأجواز كلها، يعني تقريبا 10 أجواز، وراح قريب نعرضها للبيع لكن بعد ما نتأكد من وضعها بالتمام. طبعا الحمد لله كلها متوافقة مع بعض ولله الحمد، طبعا كلها أغلبها مستويات طيبة، بلد وسينمون وفي شيء منها برقان. نجي للحبايب اللي هنا، هذه أجواز سابقة عندي ومنتجة، أبغى أغير تركيبة، أبغى أغير الذكر، أبغى أغير الأنثى، أعطيكم كيف الطريقة. عندي مثلا جوز أو جوزين أبغى أعكسهم في بعض، يعني أركب الذكر على الجوز الأول على أنثى الجوز الثاني أو العكس. كيف الطريقة يا أبو نايف؟ الطريقة كالتالي: الجوز مثلا عندي هنا بالمكان هذا، آخذ الأنثى وأركبها مثلا في الجهة هذه. الجوز الثاني آخذ منه الذكر وأركبه في الجهة هذه. الطرفين الباقية ما يكونون في نفس الغرفة ولا يشوفون بعض. هذه نقطة. ليش؟ لأن طبع الروز شرس في التوالف، خاصة إذا كان منتج مع طرف آخر وله فترة طويلة معه. لازم يقعدون فترة أطول من الأجواز الجديدة اللي ذكر وأنت تركبهم وأنت ما قد دخلوا الإنتاج. هذه شغلة. الفترة كم؟ تقدرون تقريبا شهر إلى شهر ونص، إلى بعض الأحيان إلى شهرين، ولازم تراقبهم. نقطة مهمة جدا جدا: الأنثى إذا كانت منتجة راح تكون أشرس من الأنثى البشر اللي ما سبق أنتجت، لذلك انتبه ترسيل الشبك الفاصل لين تتأكد من وضعهم، وإذا فكيت الشبك الفاصل تراقبهم 48 ساعة المقبلة، لأن احتمال الأنثى تذبح الذكر إذا ما توالفوا. انتبه على أساس ما تفقد طيورك. طبعا هذا الكلام كله عن الطيور الغير أليفة الشرسة، يعني اللي تنحاش منك إذا شافتك. الكلام على الطيور الأليفة يكون أسهل، لكن برضو تحتاج الصبر للتوافق بين الطرفين. الأنثى إذا جهزت في الطيور الأليفة، تكلم الروز إذا كان عندك أليف ولا تدري، وصار ما بعد ما بلغ يعض ويهاجم بنسبة 70 إلى 80%، يكون أنثى للطير اللي عندك تحتاج لطرف آخر وهو الذكر. سؤال: الأنثى إذا دخلت مرحلة الإنتاج، تكلم عن الأنثى الأليفة، إذا دخلت مرحلة الإنتاج هل راح تقلب علي أنا كصاحبها؟ الإجابة نعم. ليش؟ لأنها راح تخاف على فروخها وراح تلاحظ الشيء هذا، إذا فتحت البياضة راح تهاجمك وراح تعضك. فلذلك خلها تنتج واستمتع بفروخها وغرهم وولفهم من جديد. وموفقين خير. أي استفسار حياكم على الخاص. قبل لا أطلع من هنا في نقطة بحب أنوه عليها. مثلا عندك طيور روز أو إنتاجات، أو مثلا تبغى تحلل طيورك، متى العمر المناسب يا أبو نايف إني أفحص طيوري؟ أنا أقول لك خلهم يتعدون عمر 6 شهور وحلل. نصيحة أخ. ليش؟ أول تبدير للروز يكون ثقيل عليه واحتمال يسبب له الوفاة إذا ما قدمت له التغذية المناسبة صحيحة. اللي قدامكم هذولي أعمارهم 6 شهور، ولازم أحللهم قبل لا يتذابحون، لأني ما أدري منهم الذكر ومن الأنثى. موفقين خير، ونطلع للغرفة الثانية ونشوف الوضع عندهم. طبعا هذا الشبك، هذا شبك الذكور. الذكور اللي أنا فصلتهم من الإناث، شوف وين المسافة هناك، مستحيل الأنثى راح تشوفها. هذه نقطة.
التواصل بالصوت ممكن، لكن ما راح يكون واضح لكثرة الطيور والإزعاج. الأنثى ما راح تدقق بصوت الذكر أو راح تنتبه له إذا ناداها. لذلك إذا كان عندك غرفتين منفصلتين يفضل أنك تعزل الطيور اللي ركبتها جديد عن الطيور الثانية على أساس تستمتع بالإنتاج. وموفقين خير. حياكم الله من جديد. طلعنا للحبايب اللي فوق، ركبنا الأغلب الأجواز، يعني ما في بقى إلا جوزين بس اللي عندهم تبديل قوي، وإن شاء الله يعدون المرحلة هذه على خير. متى نركب البياضات للكروان؟ نركب البياضات للكروان بعد ما نتأكد أنهم بدلوا الريش كامل وطلعت ريشتهم جميلة وجديدة وبدون أي فراغات في جسم الطير. كده تقدر تركب البياضة على أساس الطير الجوز ياخذ وقته في التعرف عليها، وبرضه على أساس يمديك تعطيهم المكملات الغذائية اللي هي فيتامينات والمخصب على أساس يجهز الذكور للإنتاج. ما في مانع أنك تركب البياضة قبلها فترة. ما في مانع برضه أن نذكر للي ينتجون برضه كروان أو اللي ما يعرفون إنتاج الكروان. الكروان الذكر والأنثى يحضنون على البيض ويغرون فروخهم، بعكس الباجي والروز الأنثى هي اللي تحضن البيض. ممكن يجيني السؤال يقول هل الكروان يتكلم؟ أقول لك نعم يتكلم. هل هو أليف؟ نعم. إذا صار أليف وولفته من عمر صغير يكون أفضل طير مناسب للاقتناء في البيت. وراح أوريكم مثال. القديمين يتذكرون الطير هذا، يقولوا ما شاء الله هذا كروان البينو ذكر من إنتاجي، ولله الحمد متكلم وأليف. إذا ناديته يجي على طول، ما في أي خوف. مشكلته ما في هدد، يجيك هدد أرضي يعني بدون طيران. اذكروا والله وقولوا ما شاء الله. ممكن يجيني سؤال وش القفص المناسب للطير الأليف؟ أقول لك زي هذا، في جميع الألعاب للطير على أساس ما يفقد حريته، أو بمعنى أصح ما يكون الحالة يقدر يلهى بالألعاب لما أنت تجي وتطلعه وتلعب معه. هذا سلم، وبرضه يحسن من قار الطير لأن فيه مو ناعم طبعا خشن السلم هذا، وفي السلم الثاني اللي هو الخشب. برضه في اللعبة هذه اللي زي الحبل تربط من جهتين في القفص. برضو فيه مجتم صغير وبرضو يكون مبرد للطير. طبعا مقاس القفص هذا هو 610. هذه الأقفاص حقت الطيور الأليفة عندي. هنا فيها كروان وايت فيس، وهنا كروان الألبينو، وهنا إن شاء الله راح أنقل صني عما قريب. اللي ما يعرف صني راح نصور إن شاء الله بعد شوي. نصيحة لك على أساس ما يكون تربية الطير عندك مكلفة ومتعبة، مد رجليك على قد الحافك، يعني سوي اللي تقدر عليه. 610 قفص كافي لحبة كروان أليف تحط فيه ألعاب ويكون الطير مبسوط ومستانس، أحسن من ما تاخذ لك قفص كبير على 700 500 يوصل بعض يعني إلى 1500 ريال. قفص الببغانات هذا قفص مناسب جدا، واذا حصلت 610 الطويل الكامل اللي يجي قفصين فوق بعض متصله ببعض برضو كويس. لكن انا اشوف قفص زي هذا جدا جدا مناسب بحيث انك تطلع الطير يوميا وتلعب معه. الطيور عندي هنا الاليفه موجوده مع الطيور حقات الانتاج، الحمد لله ما خالفت ولا خربت ولا فتى، لاني يوميا اطلعها والعب معها وايضا القمها. ما شاء الله تبارك الله. هذا هو الستاند اللي خصصته للطيور على اساس يلعبون فيه وقت ما اكون انا موجود عندهم، وبرضه على اساس يطلقون اجنحتهم ويقدروا يطيرون ويرجعون على راحتهم. تلاحظون شيء اذا كنت عند الروز من تفاعله مع البني ادم يكون متحمس ويصارخ ويصير مزعج. الكروان هادي، طبيعته الهداوه، ما يقوم في الازعاج الا وقت الخوف فقط. اذا كان مرتاح في المكان تسمع بس تغريد الكروان المعتاد. عشان كذا قبل تقتني اي طير او تشتري اي طير اقرا عنه واسال الناس اللي ربوه هل هو مزعج او لا،
وش المكان اللي انت راح تربي فيه الطير. اذا كان غرفه معزوله خذ اي طير ما عندك اي مشكله، لكن اذا كان لا والله مكان مفتوح، مكان يسبب ازعاج الجيران او شيء كذا، لا خذ حذرك. اخيرا وليس اخرا، اذا شفت شيء وعجبك اذكر الله وقل ما شاء الله، والله يزيده والله يرزقه ويرزقكم جميع زوج على اللي عندي. بارك الله فيكم ونشوفكم على خير.